هنا ملامح الصحراء تشكلت على هيئة ملعب أسطوري يحمل طابعها القوي وشكل كثبانها الرملية ليروي حكاية الأجداد وتاريخاً من الأمجاد. ملعب أحمد بن علي يقع في منطقة أم الأفاعي في الريان غرب العاصمة الدوحة، والتي تعتبر إحدى المدن القطرية العريقة. وهذا الموقع المميز للاستاد ومحاذاته للصحراء جعل منه مشهداً مسائياً استثنائياً يسلب الألباب، فقد تم استخدام مادة الغلاس بلاستيك في صناعة الملعب، بالإضافة إلى تقنية الإنارة الليلية المبهرة والأضواء الخافتة لتتناسب مع الأشكال والظروف المختلفة والتي تمثل المناسبات الخاصة. كان الملعب في السابق يتسع ل25,000 متفرج، ثم تم إعادة تجديده وزيادة سعته إلى 40,000 مقعد تحضيراً واستعداداً لنهائيات كأس العالم 2022. يتميز الملعب بواجهة خارجية مصممة بأشكال هندسية تعكس من خلال تصاميمها جمال الطبيعة الصحراوية وأشكال الحياة البرية المتنوعة مثل الترابط الأسري، كما وترسم خطوط وحركة التجارة المحلية والدولية. Sports mode entered. Open the shade. Cherry. Fun to drive. رموز غاية في الابتكار والأناقة تترابط في تناغم ساحر ضمن شكل خامس على هيئة درع يرمز إلى الترابط ومتانة المجتمع القطري وقوته. أما من الناحية البيئية ومراعاة وحفاظة عليها، فقد استخدمت التدابير اللازمة بهدف الحد من البصمة الكربونية، وشملت خطوات في هذه النشأة منها استخدام مواد بناء معاد تدويرها والاحتفاظ بالأشجار في البيئة المحيطة بالاستاد للمحافظة على طبيعة البيئة الأصيلة. وفي ضوء ذلك حصل الاستاد على جدارات ب3 شهادات مرموقة من المنظومة العالمية لتقييم الاستدامة اللازمة الكاملة بكافة المعايير المتفق عليها من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا. ومن المقرر تفكيك الطاقة الاستيعابية للاستاد إلى النصف، وذلك بعد انتهاء المونديال، ومن ثم إعادة الاستفادة منها في تطوير مشاريع رياضية وغير رياضية في قطر ودول الجوار. هذه طبيعة البلاد الأصيلة، سخاء وكرم وجود، حضارة تنمو كشجرة وأرفة متينة تلقي بظلالها الواسعة على المنطقة وما حولها دون أفول أو ذبول.